مساء الخير وحلقة جديدة في الكرة مع عاكف. آخر الأخبار والتفاصيل النهاردة طبعا عن صفقات النادي الأهلي، وبرضه في بعض الأخبار عن نادي الزمالك. زي ما قلنا قبل كده إن وسام أبو علي خلاص بنسبة 99% هيمشي من النادي الأهلي، ولكن في مشكلة دلوقتي ظهرت للمسؤولين في النادي الأهلي، وهي إن وسام مش عايز يروح الدوري القطري بعد ما الأهلي خلاص ادى كلمته للريان القطري. كان بنسبة 99% خلاص الأهلي وافق على عرض الريان، ونادي الريان نفسه قال للنادي الأهلي إن هو موافق على كل طلبات النادي الأهلي، وكانت الصفقة هتوصل 10 مليون دولار ومليون دولار مميزات كمان على العقد، يعني كانت ممكن توصل ل 11 مليون دولار. ولكن وسام عايز يحترف في الدوري الأمريكي، علشان كده زي ما قلت لكم وسام قعد في أمريكا بعد كأس العالم للأندية علشان خاطر يخلص كل التفاوضات مع النادي الامريكي اللي هو عايز يروحه، وطبعا نادي ريد بول. فزي ما بقول لكم كده ان دي مشكله للنادي الاهلي، خصوصا ان عرض النادي الامريكي 7 مليون دولار، يعني في فرق كبير. الاهلي ممكن يخسر 3 4 مليون دولار في الصفقه دي لو وسام صمم على ان هو يروح للنادي الامريكي. فالنادي الاهلي بيحاول يحل المشكله دي مع وسام، وقال لوكيله يا اما تجيب لنا العرض بنفس ثمن عرض الريان، او يحصل تنازل بقى من وسام نفسه انه يعوض الفرق ما بين الفرق اللي جاي من الدوري القطري من الريان القطري ونادي ريد بول الامريكي. فزي ما بقول لكم كل يوم في جديد. كان خلاص وسام بنسبه كبيره رايح الريان القطري، عارضين عليه 5 مليون دولار في الموسم، وبالرغم ان النادي الامريكي عارض عليه اقل، يعني تقريبا هيوصلوا في حدود 3 مليون دولار، ولكن هو عايز يحترف في امريكا وعايز يقعد في امريكا هنا علشان خاطر يقدر يعمل حلم. هو كان يعني عنده حلم من زمان ان هو يقعد في امريكا ويعيش في امريكا. هو طبعا كان عايش قبل كده في السويد وفي اوروبا، ولكن زي ما بقول لكم هو بنسبه كبيره هيروح الدوري الامريكي، الا لو النادي الاهلي رفض العرض الامريكي، وده اللي هنشوفه في الايام اللي جايه. كل يوم في جديد احنا بنطلع نقول الخبر والاحداث اللي بتحصل دلوقتي حاليا، ولكن مش عارفين بكره في ايه، مش عارفين بكره ايه التغيرات اللي بتحصل. لكن الحمد لله احنا بنحاول نجيب لكم الاخبار من جوه الحدث، وتفكير النادي الاهلي ازاي بقى يعوض رحيل وسام ابو علي. بص، النادي الاهلي فتح لينك مع مصطفى محمد واللاعب الفلسطيني ياسر الحملاوي وكذا واحد، واحتمال كبير ان النادي الاهلي يجيب مصطفى محمد وبرضه يجيب اسد الحملاوي لانه فلسطيني فمش هياخد مكان محترف. انا يعني بختلف في النقطه دي يعني شويه، لان الموضوع مش بالكم، مش ان انا اعوض وسام ان انا اجيب 2 مهاجمين، لا انا اجيب مهاجم كواليتي بتاعه عالي جدا يعوض وسام ابو علي، احسن ما اجيب 2 مهاجمين ويبقى عندي 4 مهاجمين. يعني انا لو جبت مصطفى محمد واسد الحملاوي وعندي محمد شريف وجراديا شار، انا كده عندي 4 مهاجمين. بشوف الموضوع هيبقى فيه لخبطه شويه. فانا بشوف ان الاهلي لازم يركز على انه يجيب مهاجم بصفات وسام ابو علي، مهاجم هداف. الموضوع مش سهل طبعا، النادي الاهلي عانى كتير علشان خاطر يلاقي وسام ابو علي، فالموضوع مش هيبقى سهل ان النادي الاهلي يلاقي مهاجم يسد الفراغ اللي هيسيبه وسام ابو علي. هي دي يعني الاهم حاجه النادي الاهلي مركز فيها حاليا، وهو موضوع المهاجم، رحيل وسام ابو علي، وانه يجيب مهاجم مكانه. قصه بقى السيرد باك، او انه لو مثلا جاب باك يمين او حاجه، النادي الاهلي بنسبه 99% مش هيجيب باك يمين خلاص. اكتفى برضه بمحمد شكري، شايف ان انت هيكون عندك محمد شكري في الناحيه الشمال مع كوكا، وطبعا كريم الدبيس اللي ليه مستقبل. طبعا لما تسمع اراء فنيه مثلا من سيد معوض او من ناس لعبت في الناحيه الشمال ويشيدوا بمحمد شكري وبادائه، لازم تعرف الناس دي برضه بتفهم، لان ده مركزها، والناس دي بتقدر تتابع. طبعا مش هيبقى زي علي معلول، عشان برضه الناس ما تظلمش محمد شكري لما يجي النادي الاهلي، ما قارنوش بعلي معلول. علي معلول ده يعني لعيب بيجي كل مثلا 20 سنه، خصوصا في الوطن العربي او في الدوريات العربيه. فاي لاعب هيجي صعب ان انت تقارنه بعلي معلول. علي معلول كان قوه هجوميه كبيره جدا جدا، من اكتر اللعيبه في تاريخ النادي الاهلي اللي عملت ارقام قياسيه.
فصعب جدا ان انت تجيب بديل الا لو جبت لاعب محترف باك شمال محترف بكواليتي عالي جدا جدا. لكن غير كده ان انت تقارنه بعلي معلول هيبقى الموضوع صعب. فمش عايز برضو الناس تحط ضغط ولود على محمد شكري الموسم اللي جاي وتقعد كل شويه تعمل المقارنات دي. انما الباك اليمين بقى في يعني فكر للمدرب لما قعد مع الاداره وحسين الشحات انه ممكن يستعين برضو بحسين الشحات باك يمين مع محمد هاني وعمر كمال عبد الواحد وكريم فؤاد. قال لك انا كده ممكن يبقى عندي 4 باكات يمين، فانا مش محتاج اي باك يمين، يبقى انا كده الناحيه اليمين عندي اتقفلت، الناحيه الشمال عندي مقفوله، فاضل السيرد باك. الاهلي عايز مدافع قوي جدا، ياسين مرعي في الصوره، ولكن برضو الراجل مش مقتنع ان هو ده اللي ممكن يكون اساسي مع ياسر ابراهيم او اشرف داري. وبرضو لو اشرف داري جاله عرض من اي انديه عربيه هيتم الموافقه عليه، لان النادي الاهلي شايف ان اشرف داري لعيب كويس بس كثير الاصابات، وفي نفس الوقت هو واخد مكان محترف. فانا بالنسبه لي اجيب لو هجيب مدافع محترف لازم يكون لاعب اكتر نسب من المشاركات خلال الموسم. فلو جه عرض لاشرف داري هيتم الموافقه عليه فورا، والاهلي هيجيب مكانه طبعا مدافع تاني غير المدافع اللي هو ياسين مرعي او المدافع التاني اللي النادي الاهلي هيجيبه. احنا طبعا هنتابع الصفقات معاكم وكل يوم هنقول لكم ان شاء الله التفاصيل، وخليكم معانا دايما علشان تعرفوا اخر التفاصيل. هنروح لنادي الزمالك. ماشي، انا اتكلم على موضوع نادي الزمالك لان انا لما عملت فيديوهات اليومين اللي فاتوا في اخبار من جوه نادي الزمالك وقلتها، في بعض الزملكاويه طبعا بيفتكروا ان احنا مثلا بنقوله بانتماء او بنقول الاخبار دي علشان خاطر ان احنا نضرب مثلا كرسي في الكلوب في نادي الزمالك. احنا لما بنقول خبر غير لما بنرد على اعلاميين في طبعا اللي موجودين في الاعلام الرياضي المصري. فالموضوع بالنسبه لنا ملوش علاقه بالانتماء. انا اتكلمت على حرب نجوم الزمالك على جون ادوارد. الخبر ده كان صحيح 100%. الناس اللي كانت بتشكك في الخبر وتقول كلام هي مش عارفاه الوقت اتأكدت بعد الحمد لله. قلنا الخبر ده من يومين واتكلمنا فيه. كل الوقت الصحفيين اللي محسوبين على نادي الزمالك وبيغطوا نادي الزمالك وكان ماسكين اللجنة الإعلامية في نادي الزمالك دلوقتي بيتكلموا في نفس الموضوع وبيتكلموا في نفس الخبر اللي قلناها لكم وبعدينا بيومين وثلاثة. لكن الحمد لله احنا بنجيب لكم الأخبار من جوه نادي الزمالك حتى ومن جوه النادي الأهلي. فيعني الناس اللي بتتكلم بالانتماءات أو بتعلق بانتماءاتها أنا بصراحة يعني هقول لك دي حاجة ترجع لك أنت، لكن أنا في النهاية بجتهد علشان أجيب لك أخبار صحيحة من جوه نادي الزمالك وأخبار من جوه النادي الأهلي. عمري ما هألف خبر وعمري ما هطلع اقول لك خبر من جوه نادي الزمالك بالذات. انا بتبقى عندي الحساسيه اكتر من ان اقول لك خبر جوه النادي الاهلي. ليه؟ لازم اتاكد من خبر انه يكون طالع من نادي الزمالك علشان ما يكونش خبر فيك او اي حاجه المعلومات اللي الناس بتحاول تسربها. فانا اي حاجه بقولها عن نادي الزمالك كخبر اتاكد ان 100% متاكد من خبر اللي بقوله لك ومتاكد من المعلومات اللي انا جايبها من مصادر داخل نادي الزمالك. فهو ده ردي طبعا على الناس اللي كانت بتعلق وبتتكلم في الموضوع ده. هروح لحاجه بقى اخيره وانفراد برضو هنا. الحمد لله هنقول لكم كل يوم وكل فتره انفرادات حصريه ما حدش هيقولها لكم غيرنا. في ناس كانت بتتكلم من فتره على امام عاشور وعروض من الدوري السعودي واسامه ابو علي برضو ليه ما جالوش عروض من الدوري السعودي. خد بقى الخبر ده. نيوم كان عايز يقدم عرض ب 12 مليون يورو لأسامة أبو علي. ايه اللي وقف العرض؟ اللي وقف العرض ان الاتحاد السعودي جات له اوامر بعدم شراء اي لاعب في الدوري المصري، خصوصا لو حتى لو لاعب محترف او لاعب محلي، طبعا لاعب مصري، عدم التعامل مع الانديه المصريه او الاتحاد المصري بشكل عام ولا حتى تقديم عرض لاقامه السوبر المصري في الدوري السعودي. ونفس الكلام حصل من الدوري الاماراتي برضه في موضوع السوبر ده. فواضح ان الموضوع سياسيا، انا طبعا مش هفتي سياسيا في الموضوع، واضح ان في توترات، واضح ان في مشاكل، وان الدولة السعودية مش عايزة تنفق اموال جوه الكرة المصرية او الاستثمارات في الدولة المصرية.
انا يعني بسيب طبعا جزء السياسه ده للناس المتخصصين فيه. انا بتكلم من الناحيه الرياضيه اللي انا متاكد منه ان الاتحاد السعودي جات له اوامر بعدم التعامل مع الانديه المصريه وعدم ضخ اموال في الدوري المصري. معرفش يعني تفاصيل السبب ايه سبب التوترات اللي حصلت، ولكن زي ما بقول لك الخبر ده من دولة السعودية، والحمد لله مش هتلاقي الكلام ده في اي حتة تانية، علشان احنا هنا بنقول لكم الاخبار دايما اول باول واول ما بتحصل. فعلشان كده مفيش اي عروض لامام عاشور، مفيش اي عروض لوسام ابو علي من الدوري السعودي، ومش هتلاقي عروض لاي لاعب في الدوري المصري. احتمال كمان اللعيبه لو في لعيب مصري بيلعب في الدوري السعودي برضه هتلاقيه ما يكملش هناك بعد ما عقده ينتهي. فده كان كل الاخبار اللي عندنا النهارده، وطبعا هنتابع الاحداث يوم بيوم، وان شاء الله نقول لكم ايه الجديد في موضوع وسام ابو علي اللي بقى عقده دلوقتي في النادي الاهلي، زي موضوع احمد عبد القادر بالظبط اللي قلته لكم امبارح، ان احمد عبد القادر هيكون مشكله او قنبله موقوته في النادي الاهلي السنه دي، ولازم النادي الاهلي قبل ما الموسم يبتدي يكون مخلص كل الحاجات دي علشان يبتدي يفوق ويبص للموسم القادم. واستنونا في حلقه جديده في الكره مع عاكف.